الخير، كيفكن؟ الساعة 4:30 لهلا ما صار شي. طبعا هي سارة نايمة، نامت قبلي بساعتين ونص وفاتحة كاميرا المراقبة وكل شوي عم بطلع ما في شي، وحمزة نايم. فرطت ناس. خليكم صور بس كل شي فاتح. حموزة طلع يا جماعة، شايفين؟ فاتح كاميرا المراقبة وما في حدا، ما في صوت. أي ساعة بيصير؟ الساعة 1 الظهر يعني. طبعا حبايب القلب، أشكر كل شخص عم يطمن علي، عم يكتب لي شو صار مع خالد. والله العظيم انتو أجمل ناس، لك يسعد ربكم. انتو مش مجرد متابعين، انتو أهلي، انتو ناسي، انتو حبايب قلبي. يعني ما بعرف شو درجة الحب. معقولة انتو بتحبوني مثل ما أنا بحبكم، أو أنا بحبكم مثل ما انتو بتحبوني؟ لهلا عم يستنوا إذا صار شي معي، ورب العزة ما صار شي يا جماعة. ما بعرف. طلع، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله. شايفين؟ أنا بالحمام، شايفين؟ ما في حدا، ولك ما في حدا. شو اسمه؟ بس هذا لو بعرف شو فيه. هذا شغلته طويلة. هذا راح أفتحه، وعد مني راح أفتحه. حبايبي والله العظيم إني خدران خدر مش طبيعي وتعبان، يعني جاي على بالي أنام، بس وعدت نفسي وعدت متابعيني إني أنا راح أسهر وأشوف أي ساعة، أي ساعة حتى الكاميرا عم تشوفكم، أي ساعة بدي أشوف أي ساعة بتصير هالشغلات هي. يعني إذا نمت 4 وبدي ساعة لأخفى، 5، 6 ما بيطلع ضوء، 7، يعني شو ولا حركة. سارة نايمة، نايمة، حمزة نايم، أنا فايق. أنا حلمي أشوفه يطلع قدامي، بدي أرجعه شلوط لخليه ينط مثل توم وجيري. كنت عم فرجي الكاميرا التصوير، عم أقول لهم يسعد رب متابعيني. يعني ما بعرف كم رسالة، شي 1000 رسالة هيك، كلكم عم تطمنوا. انتو ناس أكابر، والله بحبكم، بس ما حدا يعلم بهالوجع اللي صاير فيني غير أنا. سهر وما بعرف شو، عفاريت وقرود سودا. حبايب القلب، أنا راح أعمل حالي نايم، لأنه إذا ظليت فايق ما راح يصير شي، لأنه الشيخ قال لي إنه هو بيعرف شو بتحكي. أنا هلا راح نام، نعست، ما بقى بدي أنتظر. okay، السلام عليكم. تخوف، خايف. طلعت. عم تلعب بالألعاب، بتلعب. راح أسكر والباقي راح يكون على كاميرا المراقبة. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر. السلام عليكم. توكل. حبايب القلب، أنا ما بقى أتحمل اللي عم يصير، كله كله مسخرة. تحس. بتحس حالك عايش بأفلام كرتون. لا أما أنا مخاوي، لا أما زوجتي اللي مخاوية، لا أما البيت كله مخاوي. يعني البيت له أخ جني، بس بيت جني. يعني في شي مش طبيعي يا بشر، يعني والله العظيم بطلت أفهم شي، شي خيالي، شي غير منطقي. حبايبي والله ما عاد لي نفس، أنا فرطت ناس، أنا انزعجت. هلا شوف شو عاملة بالبيت، شوفوا، وفاتت على.